كل الممثلين امام مسرح البلدي. انا اقرب واحد كنت نشوف الممثلين، نشوف فيهم يوميا في كل مناسبة وبعيون تكاد تدمع على تونس. شيء يؤسف له ان يشوف ناس تسأل اين الوطنية، اين المصداقية، اين الشرف، اين الحياة. ناس يخرجوا في بلاتوات يغالطوا، يكذبوا على الشعب، يغلطوا فيه، يعرفوا الحقيقة. تعرف ربي شقول في القرآن: يعرفونه كما يعرفون أبنائهم. يعرفوا الحقيقة، يعرفوا صدق العديد المسؤولين تو الموجودين، ويعرفوا صدق سيد رئيس الجمهورية، ولكنهم لا يريدون إنسان صادق، لا يريدون إنسان وطني، لأنه ما يساعدهمش. هذوما الناس يبيعوا ويشريوا، كي يلقاو إنسان ما يبيعش وما يشريش ما يساعدهمش، تقلبوا الناس الكل. وكما يقول السيد الرئيس، معناها ملي كان حزب واحد كان يعاني فيه الشعب، أصبح هناك لوبي واحد. رجال الإعلام خسارة فيهم كلمة رجال الإعلام، مرتزقة. رجال أعمال باعوا الوطن، نقابيين باعوا الوطن، أحزاب باعوا الوطن، نخبة سياسية هي نكبة سياسية، تحالفوا جميعا ضد الشعب التونسي. أنا نحب نقول للشعب التونسي اللي تعرفوه كله وتعتقدوا فيه راهو كله صحيح، إنهم خونة. مانيش بنعطي الوطنية حتى حد، ولكن للأسف التمست لهم الأعذار أيما التماس كثيرا كثيرا، ولكن الحقيقة كانت مرة صحيح، ولكنها هي الحقيقة. إذا كان ثم أخطاء ومشاكل يعيشها الشعب التونسي فالتوانسة صنعوها بخياناتنا وعدم جديتنا وارتزاقنا ولهثنا وراء الخارج والأجنبي ولهثنا وراء المال بأي.